السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راني حنحل لكم التمرين رقم 11 تاع تي دي 1 توجور في الالكتروتكنيك. التمرين رقم 11 واش يقول؟ En se référant au circuit de la figure suivante, calculez la valeur de L, sachant que pour une tension appliquée V de T égale 100 sinus 500 T volts, le courant total est I de T égale 2,5 sinus 500 T ampères. Donc واش عندنا هذا كورون توتال، عندنا اي توتال يهبط لهنا يجي لهاد النقطة ينقسم، عندي اون بوبين وعندي هنا اون ريزيستانس وعندي هنا اون كاباسيتي. دوكا نحاولوا كيفاش نحلوا هاد التمرين. اول شيء نبداو نديطايو المعطيات، هذه دائما نديرها لكم، نشوفوا المعطيات اللي مدوهم لنا ونبداو نديطايو فيهم. اولا واش عطاونا، نعاودوا نرسموا الرسم تاعنا. هاوليك في توتال في دو تي، هنا عندي اي توتال يجي منا هنا كاين ان ماشي سيري، دونك هنا راهي باراليل. بيسك عندي باراليل، في الباراليل لو اي توتال يتنقسم يولي اي 1 زائد اي 2، ماشي في السيري. السيري التمرين اللي فات اللي كان تمرين 10 نظن تمرين 10 كان في السيري دائما اي توتال يمشي يعاود يولي هو نفسه. اي توتال هو اي 1 هو اي 2 نفس الشيء. اما في الباراليل او التفرع او التوازي، هذا لما نلحقوا هذه النقطة ينقسم وهنا ينقسم يولي عندي اي 1. هذا اي 1 يجي هكذا، دونك هنا ما نقسمش، هنا يمشي هنا كاع ما نقسمش. دونك هذه وهذه راهم اون سيري بالنسبة لي اي 1، هذه وهذه اون سيري بالنسبة لي اي 1، وهذا اي 2 يمر فقط على لابوبين فقط، يجي هنا ومن بعد يتلاقاو هنا يعاودوا يتجمعوا ويعطيني اي توتال. هايدي كيفاش فسرنا هذا الرسم. هذا الرسم حندير له جوغ تكافؤ. هذه نسميها، هذه سميتها زد 1 وهذه سميتها زد. دوكا نبداو نحلوا المعطيات. اعطاني في توتال في دو تي، اعطاها لي من هذا الشكل. اذا هذا 100 هو في ماكسيموم، هذا هو اللي نقراوه في الاوسيلوسكوب. هذه 500 هي اوميغا. هذيك الصفحه فرق الصفحه اللي هو في دو في ولا هنا في دو يو، هنا صفر ما كاش. 500 تي زائد صفر ما كاش. نفس الشيء هنا اي دو تي، هذا اي ماكسيموم، هذا اوميغا 500 زائد في يو، في اي ما كاش، في اي ما كاش صفر درجة. إذن لو في كومبلكس وشن هو 100 على جذر 2. هذا إفيكاس، هذا إفيكاس، وهي الزاوية تاعو هي صفر. إي هي 2.5 على جذر 2. علاش؟ باسكو دايما ماكسيموم نقسموها على جذر 2 باش نتحصلوا على اي افيكاس. هذه هي اللي يقولوا لنا في يساوي 220 فولت، وهذه هي اللي يقولوا لنا اي يساوي كذا امبير، بلا ما يعطونا زاويه، بلا ما يكتبوا لنا يديروا لنا هذا الرسم تاع الكومبلكس اللي جاي من الفوق. هذه هي 2.5 على جذر 2 100 على جذر 2. اذا في هذا كومبلكس هو 100 على جذر 2، الزاويه صفر. اوميغا يساوي 500. هادو هما المعطيات اللي عطاوهم لنا. من هذه المعطيات واش حنخرج؟ زد ايكيفالون. زد ايكيفالون هي في على اي، في على اي تعطيني زد ايكيفالون. 100 على جذر 2 2.5 على جذر 2 نقسموهم، عندنا الزاويه صفر، زاويه صفر تطلع لهنا دونك ما كاش. دونك هذا جذر 2 نختزلوه مع جذر 2 تبقى لي 100 تقسيم 2.5 ويساوي 40، الزاوية صفر. أول حاجة صبناها هي زد إيكيفالون. وشنو هو زد إيكيفالون؟ هو هذا على هذا حسب قانون أوم. 2 نحوسوا على زد إيكيفالون بهادوما، بهاد المعطيات هادوما ديالنا. هذا واش عندنا؟ نحسبوا على زد 2. هذه زد 2 عطاوها لنا نحسبوها. واش عندنا في زد 2؟ عندي ار على تسلسل مع هاد سي، إذا هو مجموع بالنسبة ل اي 1 زد 2. هذه
على تسلسل مع هذه بالنسبة لي اي ان، ماشي بالنسبة لي اي تي. بالنسبة لي اي تي راهم هادو اون باراليل، هذا اي توتال. بالنسبة لي اي ان هذه على تسلسل مع هذه. اذا واش نقول؟ Z2 هي R زائد نورمالمون 1 على جي سي أوميغا. خلاص دوكا تعودنا نكتبو ديريكتومون كي تكون عندي 1 على جي سي أوميغا نكتبها ناقص جي على سي أوميغا. 20 ناقص جي سي هو 20 ميكرو، دونك في 10 قوة ناقص 6 في 500 هي أوميغا. والنتيجة تاعي هي Z2 تعطيني 20 ناقص جي 100. وفي نفس الوقت دائما نحوسو لا فورم الجبريك ونحوسو لا فورم كومبلكس، وتساوي 102 الزاوية ناقص 79 درجة. هنا كيفاش حسبت هذه الطاولة؟ كيفاش حسبت 102 هذا مربع زائد هذا مربع الكل تحت الجذر، وهذا لارغيومون الزاوية هي ارك طونجونت، هذا لا بارتي ايماجينير على لا بارتي ريال بالناقص هنايا تولي ناقص 79 وكتبتهم هنايا. دوك عندنا زد ان. زد ان هذه قلت هي زد ان، سميتها زد ان. شكون هي زد ان؟ هي جي ال اوميغا، هي عبارة عن اون بوبين. دونك زد ان هي جي ال اوميغا، دونك زد ايكيفالون هي زد ان فوا زد 2 على زد ان بلس زد 2. زد ايكيفالون هذه راهم على تفرع، اذا نستعمل هذا القانون هو زد ان فوا زد 2 على زد ان بلس زد. صح؟ واش ندير؟ نضرب هذا الطرف نضربه في هذا، معناتها هذا نضربه في هذا، نضرب الطرفين جداء الطرفين يسموهم هذه في هذه تساوي هذه في هذه، هذا في واحد وهذا نضربه. اذا زد ان زائد زد 2 اللي هو هذا في زد ايكيفالون يساوي زد ان في زد 2. هنا نوزع زد ايكيفالون في زد 1 زد ايكيفالون في زد 2 عليك يساوي زد 1 في زد 2. دوكا وين يكون زد 1 نجبدو من طرف، وين يكون زد 2 نجبدو من طرف. اذا زد 1 فوا زد 2 نخليها هنا، زد 1 في زد 2 كانت هنا، لما نجيبوها لهنا تولي ناقص زد 1 فوا زد 2 ايكيفالون، وهنايا يبقى لي زد 2 في زد ايكيفالون. صدق نكتبوها منا، هذه جبتها لهنا وهذه وبعد تساوي، يا اما هذه تكون هنا ولا هذه تكون هنا نفس الشيء باسكو تساوي. نخرجوا زد 1 كعامل مشترك، اذا هنا نخرجوا زد 1 كعامل مشترك، زد 1 خرجناه، اذا عندي زد 2 ناقص زد ايكيفالون، هنايا نحبطوه زد 2 ناقص زد ايكيفالون، هنا زد ايكيفالون في زد 2. خرجنا زد ايكيفالون. عندي هادو كامل، ما عنديش غير زد 1 نخرجها مباشرة. إذا زد 1 عندي في الجداء واش نستعملوا هاد الكتابة، دونك عندي 40 أوم في زد 2 هايليك 102. ما نستعملوش هذه ما نستعملوهاش. علاش؟ ما عندناش الجمع أو الطرح، عندنا جداء. كي عندنا جداء نستعملوا هذه ونستعملوا هذه لا فورم كومبلكس، هذه في هذه على زد 2 ناقص زد ايكيفالون. الوغ زد 2 شحال هي؟ 20 ناقص جي 100 هايليك ناقص زد ايكيفالون. زد ايكيفالون هي 40 اوم هايليك هنا، والنتيجه هايليك. دونك زد 1 ها واش خرج لي. دونك هدايا نحولوه، لازم نردوه بلا فورم كومبلكس باسكو راهو لا فورم الجبريك، نديروا له التحويل ونخرجوا على لا فورم كومبلكس. دونك هاد درت 20 مربع زائد 100 مربع، هذا خرج لي 102. وهنا اللاك طونجونت هنا عندي ناقص خرج لي 79 بصح. هنا علاش نقولوا ناقص 180؟ لماذا؟ علاش هنا عندي ناقص وهنا عندي ناقص. دونك في الدائره المثلثيه لما السينوس يكون في الناقص والكوسينوس يكون في الناقص لازم نزيد نقصوا له او نزيدوا له 180 كيما حبينا، نحبوا نزيدوا او نقصوا 180 باش نتحصلوا على الزاويه الحقيقيه. باسكو لو كان هنا نحذفوا يولي لي زائد 100 على 20 كي اللي راني في الدائره الاولى 100 تقسيم 20 كوسينوس موجب وكوسينوس سالب. اذا كي يكون كوسينوس موجب وكوسينوس سالب راهي من هذه الجهه، اما هذه ماشي كيف. دونك هي تساوي ناقص 101 درجه. ومنه نديروهم خلاص. تحصلنا عندنا هنا 40
4080 هذه ما خلاص هي تبقى، وهذه صبنا لها لا فورم كومبلكس تاعها هي 102 الزاوية ناقص 101 وتعطيني زد ان هي 40 والزاوية 22. احنا نحولوها نردوها زد ان نكتبو هذه نحولوها لا فورم تاعنا الجبريك اللي هي 40 كوسينوس 22 زائد جي سينوس 22. هاي ليك صبناها تخرج لي 36 زائد جي 148. ومنه نلاحظوا بلي هنا عندي ان بوتي تيغ. هاد لا بوبين تاعنا عندها اون بوتيت ريزيستانس تاعها نسموها بوتي تيغ باسكو كاين لي بوبين اني با بارفيت هي عندها اون بوتيت ريزيستانس. دونك الوجه الصحيح لا بارتي ريال 36. دونك لا بارتي ريال هي نعطوها لا ريزيستانس، لا بارتي ايماجينير هي نمدوها ال اوميغا. دونك ال اوميغا ايغال 14.8 ومنه ال هو 14.8 على اوميغا اللي هي 500 و ال تخرج لي 0.02 هنري. ان شاء الله هذا التمرين يكون واضح وننتقلوا للتمرين 12. تمرين 12 وش يقول؟ Étant donné le circuit de la figure suivante, calculez l'impédance complexe du circuit. الأولى calculer l'impédance complexe du circuit هذا. 2 l'intensité I معناتها le courant total. Si le courant total هو 150 أو كتابة بالكومبلكس 150 الزاوية 0 فولت. La tension aux bornes des deux dérivations. La tension aux bornes des deux dérivations. دوكا نشوفوا بالحاجة نروحوا بالعقل ونروحوا نشوفوا التصحيح تاع تمرين 12. الوغ عطاونا هاد الشكل. واش نلاحظوا؟ نلاحظ لو كورون توتال هنا، هذا لا طونسيون توتال هنا، يجي لو كورون هنا يصيب ان نو يتقسم يولي اي ان، يولي وهذا اي دو، اي ان يجي لهنا و اي دو يجي لهنا. واش راني نلاحظ؟ راني نلاحظ بلي هذه وهذه راهم على تفرع، راهم اون باراليل، راهم على توازي. هاد الزوج راهي بالاوم، ما راهيش هنا بالميكروفاراد، راهي بالاوم. صح، هادي نسميها زد 3، هادي زد 1 وحده زد 1 وهادي زد 2. لا باراليل ديالهم انا نسميها زد 3 نحسبها. دونك زد 3 كي يكون عندي خلاص يولي عندي زد 3. واش نلاحظ؟ لما يجي هنا هادي نسميها زد 4، يمشي يلحق لهنا، يمشي. اذا واش راني نلاحظ؟ بلي هاد لابوبين راهي على هي الي اون سيري مع زد 3، الي اون سيري. علاش لو كورون لاحظوا لابوبين راهي اون سيري مع هاد الزوج. دونك لازم نحسب هاد لا باراليل، هاد الزوج اون باراليل قبل نحسبهم. علاش؟ على خاطرش هنا نقسم الكورون. لما يولي عندي هذا زد 3 تولي هادية مع هادو على تسلسل. خلاص هادو نحسبهم قبل ونكتب زد 3. اذا هادو يكافئ هذا زد 3. صح. واش عندي؟ جي الاوميغا 20 اوم، جي 20 اوم ويساوي زد 4، سميتها زد 4. ار يساوي 30 اوم، انا سميتها زد 1. وزد 2 هي ناقص جي على سي اوميغا ويساوي ناقص جي 30 اوم. هادو هما كل واحد عطيت له تسميه. واش راني نلاحظ؟ راني نلاحظ بلي زد 1 اون باراليل افيك زد 2. علاش؟ نلاحظوا انقسم التيار. دونك بيسك زد 1 اون باراليل افيك زد 2 نحوسوا على زد 3. نكتبوا زد 1 فوا زد 2 على زد 1 بلس زد 2. واش يساوي؟ يساوي زد 1 ار في فوا ناقص جي على سي اوميغا
على ار زائد ناقص جي على سي اوميغا. ار 30 وناقص جي سي اوميغا هي ناقص جي 30. ار 30 وهذه ناقص جي 30. هم عطاوهم لنا الفوق هايك عطاوهم. دونك هنا ناقص جي 90 على 30 ناقص جي 30. نحسبوا هذا ديتيرمينون 30 مربع زائد 30 مربع وهذه يعطيني 42.43 ولاك طونجونت هادي على هادي تعطيني ناقص 45 درجة. دونك واش تولي عندي؟ هادي ناقص جي 90 هي عبارة عن 90 الزاوية ناقص 90 درجة هادي، باسكو ما عندهاش لابارتي ريال. دونك اللي ما عندهاش لابارتي ريال دونك عندها السينوس ما عندهاش الكوسينوس. اذا كي عندها سينوس اذا 90 درجة بالناقص ناقص 90 درجة. اذا كاين الكوسينوس العكس. دونك 90 ناقص 90 درجة والتحت رانا حسبناها 32.43 هنا وهايليك ناقص 45 درجة. دونك نقسم هذه على هذه تعطيني 2.12 ناقص 45 درجة نطلعها للفوق ناقص 90 زائد 45 درجة تعطيني ناقص 45 درجة وتساوي هذه بلا هذه لا فورم كومبلكس نحوسوا لا فورم الجبريك هي 2.12 كوسينوس ناقص 45 تعطيني هذه زائد جي هذه 2.12 ناقص 45 سينوس. دونك تولي لي 2.12 سينو ناقص 45 درجة تخرج لي ناقص جي 1.5. هاي ليك زد 3 انا صبناها. دوكا نروحو نحوسو زد ايكيفالون بيسك هادي هاي ليك سميناها زد 3 ورسمناها باش يتوضح لنا الشكل علاش هنا يجي زائد ماشي باراليل. علاش لو كورون يمشي هنا يجي لهنا يجي لهنا يلحق لهنا يهبط خلاص سي بون زد 3 انا صبناها هاي ليك. اذا هذه راهي اونسيغي مع هذه كي نرسمو يجينا ساهل. هايديك زد 4 شكون هي زد 4 اللي سميناها هي 20 اوم جي 20 زائد زد 3 واش قلنا زد 3 بيسك انا في المجموع اذا نحكموا هذه ماشي هذه لا فورم كومبلكس نروحوا لهذه رانا في المجموع 1.5 ناقص 1 ناقص جي 1.5 ونصيبو زد ايكيفالون بلا فورم الجبريك لازم نحوسو عليها بلا فورم كومبلكس توجور. هايليك زد ايكيفالون هي هذه مربع زائد هذه ومربع تحت الجذر نصيبوها ارك طونجونت ديالها هذه على هذه نصيبوها صبنا زد ايكيفالون توتال. هذه هي زد ايكيفالون توتال دائما نعيطوا لها ايكيفالون. دونك صبناها 18.56 والزاوية هي 85.36. السؤال الثاني قال لك هذه هي السؤال الأول اللي حسبناه. السؤال الثاني قال لك حوسوا لي على لو كورون توتال. الوغ لو كورون توتال حسب لا لوا دوم عندنا U على I تعطيني U على I تعطيني زد ايكيفالون. إذا زد I هي U على زد ايكيفالون. I توتال هي U توتال على زد ايكيفالون. هذه عندي بلا فورم كومبلكس هذه عندي بلا فورم كومبلكس يجيني سهل هذا نقسمه على هذا وهذا ناقص هذا مباشرة وهايليك اي ديالي. ومن بعد قالوا لنا حسبوا لي لا طونسيون او بورن هنايا نحب نعرف لا طونسيون هنايا. هنا دوكا رانا في حالة تسلسل لو كورون نفسه اما لا طونسيون المجموع تاعها هو هذا زائد هذا. لا طونسيون في حالة تسلسل هنا عندي ان شوت دو طونسيون هنا عندي ان شوت دو طونسيون. اذا باش نعرف لا شوت دو طونسيون هي هاد لامبيدونس في لو كورون اللي يمر عليها. دونك هنا لو كورون اللي يجوز عليا هو اي وعندي هاد لامبيدونس نستعمل توجور لا لوا دوم بيسك انا لو كورون راني صبتو. اذا يو ا بي هي راهي او بورن دو زد 3 هذه يو ا بي
راهي تاع زد 3 راهي او بورن فيها غير هاد لامبيدونس لا شوت دو طونسيون دو زد 3. اذا في اي راني نعرفو، اذا خلاص زد 3 عندي زد 3 بلا فورم كومبلكس هاي ليك نحط هنا الكتابه تاعها باسكو جداء دونك نستعملوا لا فورم كومبلكس ما نستعملوش هادي. دونك هادي في لو كورون عندي بلا فورم كومبلكس ديريكت هاي لك في هادي. اذا يو ا بي نضرب هادي في هادي تعطيني 17.13. واما الزوايا مادام كاين جداء اذا المجموع عندي هادي زائد هادي وتعطيني هادي. ومنه رانا حلينا التمرين رقم 12. ان شاء الله يكون واضح والى الملتقى.